صلى على النبي اهو. عليه الصلاة والسلام اهو. اهو صلي على النبي انت بقى. على الصلاه والسلام اهو. اهو. صلى على النبي. يلا. صلى على النبي عليه اهو. الصلاة والسلام يا عم اهو. ماشي اهو. ماشي. ايه يلا الاحمر في ايه مالك انت الاصفر؟ صلى على النبي ويلعب. انا الاصفر صح؟ لو خسرت ابويا طلعني مصيف الخير وياخد انا لو الفلوس جبت دي. دي كده انت هتكسب. ما ايه؟ لو جبت دي كده انت هتكسب كده صح؟ حلو. حلو ماشي. مين اللي عليه اللعب هنا كده؟ انت. حلو. يا عم ماشي اهو العب. لا ايه؟ طب بص عشان ايه؟ عشان انت صعبت عليا نعيد من الاول. ماشي عشان انت صعبت عليا بس صلى على النبي. عليه الصلاة والسلام. لو انا كسبت اخد الفلوس وتطلع لي مصيف. ان شاء الله اطلعك. ماشي يلا يا باشا صلى على النبي انا لعبت اهو. لو كسبت اوديك المصيف. لو انا كسبت انا اعزمك على مصيف. انا اوديك البرتاج بتاع حلوان. كريتاج يلعب بس صلى على النبي ويلعب. عارف بتاع حلوان؟ صلى على النبي ويلعب. ده كبيري معاك. ماشي يلعب وديك بس. اسكندريه يا عم العب معايا. نوديك تلعب بتاع السوبر. يا ابويا العب. انت الاحمر قلت ايه؟ انا الاحمر وانت الاصفر. ماشي. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. حاضر. اهو. انا كده اكسب برضه اهو. تكسب؟ اهو. خلاص. اهو بص بقى بما يرضي الله بقى نعمل واحد جديد. ماشي فيديو تاني اهو. بس بما يرضي الله لو كسبت تطلعني اسكندريه. هطلعك اهو. يلا يا باشا العب واخد الفلوس ال 1500 جنيه دول. ما انت لو كسبت هطلعك يا اسكندريه. باشا عشان الجو حر. هوديك وارجعك تاني طب ساعتها. يلا صلي على النبي. صلي على النبي. انت نص بسطه وترجع. العب انا كسبتك مرتين ما خدتش الفلوس. يلا بس يلا. اهو. يلا. عشان انت ابويا بس اهو. يلا. بالراحه بس اصبر كده بالراحه اهو. نرجع تاني كده. ركز بس عشان ما تخسرش. صلي على النبي اهو كده. على الصلاه والسلام. صلي على النبي كده. على الصلاه والسلام. العب. اهو. هات بقى انت هدي هنا المفروض. لا طب براحتك. هخسر جبت هنا هخسر. مش هتكسب. طب جرب. لا اهو. اهو. اوعى بقى لا ايه ده؟ اهو. حلو كده انا كسبتك اتنين وانت كسبتني مره. ماشي. نعمل على الاب وعلى الام ومشرحها. اشرحها. ايه يا عم انت يا عم؟ صلى على النبي اخر دور اللي يكسب اقسم بالله يطلع التاني مصرف ياخد الفلوس دي. يا عم فلوس ايه يا عم انت؟ يلا بقى انا كسبتك مرتين بقى وسبتك عادي. طب يلا صلي على النبي بقى. على الصلاه والسلام اهو. عايزك بقى تركز معايا. بما يرضي الله. بقول لك ايه تعمل. بص انا عرفت ازاي. ماشي. صلى على النبي. يلا بس. اهو. بما يرضي الله بس. بما يرضي الله والله. اهو. اهو. ماشي. انا كسبت خلاص. هنرجع تاني كده. كسبت فين؟ خلاص ما انت لحقت نفسك انت هنا اهو. لحقت نفسي. نجيب دي كده. بما يرضي الله بلعبك اهو. صح؟ ماشي صح. اهو بلعبك بما يرضي الله. ماشي ارجع تاني كده. اجيب دي هنا كده. ومان. حلو. اجيب دي كده. اهو انا جبت كده. حلو. تكسب انت. خلاص بقى كده حلال كفايه عليك عليك. بقى. حلال عليك. كفايه عليك. كده عايز حاجه مني؟ بما يرضي الله. السلام عليكم. بما يرضي الله.